Salam alaikum, marhaba bikum في هاد la nouvelle vidéo ديالي, un épisode de la série ديالنا à chaque tenue son histoire. Je vais partager avec vous de nouvelles idées pour vous aider à vous inspirer, à faire des beaux caftans ou à être sublime bien sûr sur ma chaîne, toujours sublime. Alors là, j'ai une tulle noire avec des strass qui sont en blanc et un gris, si vous voulez, oui. En deux couleurs en fait. هاد لا تول جابتها ليا ما مير من لاميك كانت في العمره. إلا دو غو الله يعطيها الصحة والله يخليها ليا. ديجا إل أوسي إلا بلان ديدي في tous les domaines ماشي غير اللبس même les idées et la pratique يعني مسكينه كتخيط toute seule elle prépare des trucs كتفصل tout ce qui est moderne بلدي les rideaux, les nappes, les idées, l'aménagement, la décoration. ايوا انسان مع لاج وهذا كيعيا وما كيبقاش عنده الخاطر ومسكينه مازال في دو ليفور ديما elle est là pour nous. هادشي ورثتو justement. Alors du coup je lui fais des gros bisous. Je t'aime maman. Bon هاد لا تول قلنا نوار سمحوا لي الا طولت عليكم. خديت ليها de la du satin du chaise كيف ما قلت لكم une qualité qui est bonne quand même ماشي la première qualité bien sûr. il fait 600 dirhams حيت كاينين لي موان شير ما كيكونش الساتان ديالهم زوين. كيف ما قلت لكم دائما لا تول حيت كتكون هابطه ثقيله ورطبه خصها ساتان دو شيز اللي كيوقفها خصها ان تيسي اللي واقف شويه ما خصهاش ساتان دو سوا اللي هابط. ساتان دو سوا كيدار مع شي توب اللي هابط كتجي لبسه كاريمون هابطه ما لا تول خصها لو ساتان ان ساتان توب اللي واقف شويه باش كيوقفها وكيبين لا تول. Alors jusqu'au là c'est normal tulle noir خديت ليها التحت noir il y a pas encore d'histoire. Mais comme on est toujours dans ma série, on est dans une nouvel épisode de ma série à chaque tenue son histoire. Le caftan بغيت نديرو normal غير deux pièces كنت نديرو بحال caftan 2019 les grands stylistes ندير 3 pièces كيكونوا 3 pièces كيجي عاوتاني زعما فريمون تشيطا وهذا كتجي ان اوتر ستيل. قلبت en fait على اشنو l'idée اللي جاتني قلت لكم هاد لي ستراس سي جوست en blanc et gris يعني سكي نورمال انك تخيطها بلارجونتي سي سكي نورمال. مي en fait انا المشكله عندي مع لارجونتي ما كنبغيش نخيط بلارجونتي بوحدو. مشكل عندي في لي بيجو كتجي ديري شي حاجه j'ai pas des ensembles des parures li en or blanc ما كنشريهمش بزاف حيت en fait le platine il est cher. l'or blanc كيبدا c'est juste de l'or jaune rodier مع الوقت كيبدا سوا كيبان فيه داك الصفورات الذهب الاصلي سوا كيولي كيكحل شويه كيولي فحال دو لارجون كيبان واحد داير من باغ داك بحال ديال المقرا or c'est de l'or. alors باش تشري quelques articles un petit bracelet داكشي ديال tous les jours des bagues oui باش تاخدو carrément une parure cher et tout ومن بعد يوقع فيها هذا المشكل je ne me vois pas moi. هذه هي اللي اللي عندي. alors j'ai décidé ندخل le صقلي jaune avec le blanc وهذه هي الريزولتا. ما درتهمش ان كارتيي ما درتهمش ميلونجي في نفس الضفيره درت كاريمون جوج ضفيرات كوم سا. بلوتو الفوقاني درت فيه اون سول en quartier ها هي دخلت jaune argenté doré argenté في لا تول فوالا. في لو ساتان دو شيز في القطان التحتاني درت جوج ضفيرات اون argenté et une dorée والطرسان راه داخل معاه لو نوار بلارجونتي والدوري هادو اللي كيبانوا لكم هنا. والعقيدات دو argenté دو دوري دو argenté دو دوري.
Et voilà, نشوفوا qu'est-ce que ça a donné. C'est surtout قلت درناها بور هاد الفوقاني خليتهم في الاول فيه سنينات. Et c'est jette très jolie, très élégante. La troisième des choses, قلت انني كنت باغا نديرها 3 pièces. Cependant, قلت انني هاد لا توني ديالي بغيتها فريمون تقشيطه يعني ثقيله ايتو بغيت نديرها 3 pièces. J'ai pensé ملي دخلت كيف ما قلنا هاد لي دو couleurs argentées dorées. J'ai pensé باش ندير شي تيسو اللي فيه حتى هو لارجونتي لو دوري ماشي مداخلين مع بعضياتهم كارتي مي باينين كل واحد بوحدو. فكرت في الثليجه. J'ai cherché pas mal de coins le mètre, un beau tissu le mètre ما لقيتش. تليجه tissu تليجه. J'ai pensé à تليجه وخديت هاد لي موتيف اللي كيف ما كتشوفوا كيبانوا des grandes fleurs كيجيو جولي احسن من دوك لي بيتي موتيف. و لي فلور كيبان فيهم دو كولور. فوالا كيبان لك لارجونتي بوحدو و لو دوري بوحدو ماشي ان كارتي ماشي دو دوري كي تيرن شويه نو ولا طافي. وجات زوينه مع هاد لا توني. دوكو هاد لو تيسو ملي لقيتو هاد اللي جا هكذا حيت هي لبسه اون فيت باعوها لي ب 1200 درهم بور اون جوب. جاتني شويه بزاف بقى فيا التوب انه يتقطع ان كوبون دو متر اي دمي ولا ما عرف 3 لار ولا ما عرفتش. المهم باش يتقطع يتخدم منه جوست لا جوب ويضيع هكذاك. Alors qu'est-ce que j'ai fait? Tchita, comme vous voyez, 3 pièces avec la tulle, satin duchesse et la mousseline plija. La ceinture هي هادي كيف ما كتشوفوا ربطها. هي هادي درت فيها بحال دي موسو بحال المضام ديال القدام فيها هكذا دي موسو باش تجي مبدله. هذا القدامي بلو غران وهادو صغر لي في لي كوتي من التيسو بيان سور لي ستراس من هاد الساري اللي في لي كوتي يعني ما on n'a rien ajouté. il est déjà le tissu كان comme ça perlé وصوبنا ليه هادو باش يجي ستيل بلدي بالحزيم ديالو. و اون فيت هاد لا لارجور علاش درتها حيت جو بورت افيك ان فيرموار. هادشي علاش عندي بزاف اللباسي فيهم هاد لا لارجور ديال 9 سنتيمتر. دابا ولاو ديما الطرقاق بحال هادشي الجديد اللي درت مي هادو ستيل بلدي كندير فيهم هاد لا لارجور موين ماشي عريضه بزاف ماشي رقيقه باش كتجيني مع لو فيرموار ديالي. المهم خصو هاد لي ديمونسيون باش يجي سونطري لا سينتور. اي بون فوالا. aussi خديت شمارات يعني جو لي زي اشتي اللي هما هادو كنلبسها مع دي صوندال. فوالا Aldo toujours. Non, en général هاد لي chaussures ديال هكا المناسبات ديال هذا جو تروف كو Aldo ils ont de belles trucs qualité prix surtout تيكونوا les soldes bien sûr ils sont chers quand même. هاد les soldes فيهم le doré et ici ils sont pas en cuir mais c'est aspect velours. Faites le style. Voilà. Aussi, il y a la petite pochette. Elle est en tissu Cartier. Tafia. كيف ما كتب لنا هي طافية شي شوية. هذه من بيك ديل. Je pense à 350 dirhams كنت خديتها مي سي على ليبوك ماشي جديدة. وهاد الشميرات سامبل نوار غير خديتهم طالعين هكذا موجودين. Ben voilà, restez avec moi. Voilà une deuxième surprise, une deuxième histoire
pour ces tulles, pour ces le satin duchesse اللي هو هذا en bas بجوج ديال السفايف وهذه فوق منه et voilà تليجه حتى هي لبسه كارطون لبسه اخرى اللي كنبدل لها كاريمون لي زاكسيسوار كندير بوشيت بيك ديل également voilà comme sandal كندير هاد لي ساندال بيير كاردان اللي كيجيو حتى هما بلديين جاو معاها مزيانين مع هاد بلوس كو لا تول خصها دي شوسور لي هذا كلاس ولا دي ساندال اللي مسدودين مي هادو بحال هكا بحال لي مفلولين كيجيو مع هاد لو ستيل ساندال وكتلبس هاد ديجا هاد بور فو دير هاد لا توني مازال ما لبستهاش لابسه الاولى لا تول مي هادي مازال ما لبستهاش نقدروا نديروها مع مجي ديال بحال هكذا نقدروا ايغالمون نديروها مع هاد ان اوت ستيل لي هكذا سامبل كارتي اون بتيت سانتور هادي حتى هي جات زوينه نقدروا كاريمون تبان ترو بلديه بغينا نخليو التليجه في الشكل ديالها البلدي القديم نديروها مع هادو ديال الفاس هادو بالصم الحر هاد المنظر حتى هي الجون كلير كارتي سا باس بارتو وعريضه المهم كتجي بلديه اي با comme j'ai dit voilà 2 en 1 et voilà j'espère تكون عجبتكم هاد لا توني وطيح عليكم دي زيدي باش ديروا حتى نتوما دي 2 en 1 si vous aimez abonnez-vous si vous êtes des nouvelles sinon le petit pouce likez et puis activez la petite cloche